السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم احمد من قناة بيت العيلة. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض الكحك الناعم، كحك العيد. هنعمله بطريقة سهلة ومقادير بسيطة وكمان بأشكال مختلفة. لو أول مرة تشوفونا سبسكرايب للقناة ولايك وشير وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. معانا كيلو دقيق. تمام. حابة تضعفي الكمية مفيش مشكلة، هنحط عليه رشة ملح. تمام. وهنحط عليه بيكنج باودر، هنحط برضو رشة خفيفة خالص. تمام كده. وهنجيب الزبدة بتاعتنا او السمنة البلدي، طبعا هنسخنها على النار. تمام. وهنحط رشة معلقة او معلقتين سمسم. ده براحتك اختياري، حابة تحط ريحة كحك براحتك. مش حابة خلاص انا هحط سمنة بلدي. يا دوب سخنتها ما قدحتهاش عشان خاطر ما تتعبش المعدة. في نفس الوقت انا بحب اسخنها عشان خاطر بتكون يعني مدتها بتعيش افضل. خلاص. وهنقلب المقادير بالكوباية تاني. 5 كوبايات دقيق يعني كيلو، عليهم كوبايتين ونص سمنة بلدي. حابة تعملي زبدة براحتك، عايزة تعمليه على البارد مفيش مشكلة، بس لو هتعملي كمية كبيرة يستحسن انك تكوني مسخنة السمنة علشان خاطر الكحك يعيش معاكي اطول. هنقلب كده الاول بالمعلقة، وبعدين هنبسه بايدينا، اهم حاجة عملية البس. خلاص. نتأكد ان الدقيق اندمج مع السمنة وتبس كويس جدا. طبعا انا مجهزة الخميرة بتاعتي زي ما قلنا، خميرة بيرة او خميرة فورية مع سكر مع مية دافية او مية من الحنفية، اليومين دول الجو دافي، وهسيبها تتفاعل معاه. تمام كده. وهكون مجهزة برضو كوباية لبن علشان خاطر ألم بيها العجين. دي مقاديرنا، مقادير بسيطة جدا وسهلة وما فيهاش اي حاجة. شايفين العجينة؟ لسه ما حطيتش على حاجة، شوفوا ناعمة ازاي، ناعمة جدا وجميلة جدا. خلاص كده انا خلصت المكونات كلها. هنزل بقى بالخميرة بتاعتنا. اول حاجة الخميرة عشان خاطر ايه؟ المواد السائلة دي بشويش خالص عشان خاطر العجينة ما تبص مني او ما تطرش مني جامد. هنزل بشوية لبن الاول كده الم بيهم واحدة واحدة. وطبعا الدقيق بيختلف من واحد للتاني، فممكن ياخد كوباية لبن، ممكن ياخد اقل، ممكن ياخد اكتر. انت طبعا شايفة العجينة قدامك عاملة ازاي. هتلميها ما فيهوش عجين، انت بتلمي بس مش اكتر. واغطيها بكيس. تمام. واسيبها ترتاح شوية وبعدين ابتدي اشتغل. شايفين العجينة جميلة ازاي؟ لا طرية قوي ولا ناشفة خالص، لا حلوة. هنبتدي نشكل بقى. ده ملبن بالمكسرات اهو بالبندق. هنعمل اول شكل كده دايرة كورة عادي، وهننقشه بالمنقاش او تعمليه بالبصامة. هنعمل بالمنقاش وهنعمل بالبصامة وهنعمل بالمعمول، هنعمل بحاجات كتير واشكال كتير للكحك. انا بحب حجم صغير كده. وهنعمل شكل تاني بالعجوة بالسمسم، شكل على طويل كده زي ورقة الشجر. هنقشه زي ورقة الشجر. طبعا النقش دي ليه اشكال كتير، احنا هنعمل بس ايه اشكال الاول. تمام. برضه هنعمل شكل تاني اهو، نقشة تانية. هي مجرد افكار واللي يريحك اعمليه. برضه في اللي هو الكحك المفتوح، هو ده بنعمله بالشكل ده برضه. بيتنقش اي نقشة برضه انت عايزاها. ده شكل برضه من اشكال الكحك جميل خالص، وفي ناس برضه بتفضله. وهنكمل بقية الكمية بتاعتنا برضه. واحدة تانية اهيت باللوز والملبن. هنعمله بالبصامة بس عشان خاطر طبعا
يبقى واضحة عليكم فببصم على ايديا. تمام كده. دي واحدة كمان، سهل خالص مفيهوش اي حاجة ومبياخدش اي وقت، وما شاء الله كيلو دقيق عمل لي كمية حلوة. برضو في المعمول دي الاشكال الجاهزة دي اهي مشكلة جاهزة. واحد كمان، انا حاولت اعمل لكم اكتر من شكل واكتر من طريقة، واللي يريحك اعمليه. شكله اهو معايا اهو، هسيبه يخمر وبعدين هخبزه طبعا واحمره كده من فوق ومن تحت واوريهولكوا بعد ما يطلع من الفرن هيبقى شكله عامل ازاي. شايفين نقشات مختلفة واشكال مختلفة ما شاء الله عليه. وده شكله لما طلع معانا من الفرن ما شاء الله. شايفين عامل ازاي؟ تحمريه كده وتخليه عشان يبقى طعمه حلو. وده شكله لما عملناه بالسكر، شوفوا من قلبها عاملة ازاي، ملبن سايح ومكسرات ومفرغ من جوه ولا مكتوم ولا اي حاجة. حلو قوي ما شاء الله عليه، جميل جدا. وبألف هنا وبألف شفا، وكل سنة وانتم طيبين يا رب. ويا رب ان شاء الله باذن الله يجعله عيد سعيد علينا وعلى امة محمد. لو الحلقة عجبتكم سبسكرايب للقناة ولايك وشير وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وان شاء الله انتظرونا في حلقة جديدة ووصفة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.